اي رقم؟ بالحديقة في 4 أرقام وانتو 5 أشخاص. الشخص اللي ما بيكتشف الرقم بيخسر وبيطلع برا. يلا بلشوا بسرعة بسرعة دوروا. تعال تعال ندور، تعال. صار لي 4 سنين عم دور على الرقم مش عم لاقيه. هاوش أشخاص كتير شاطرين وهيئتهم رح يلاقوا الكود ويعطوني إياه واسحب واكتشف الكنز. رقم؟ وين معقول يكون في رقم؟ صرت باري بالحديقة 10 مرات بعد ما شفتش ولا رقم. لو الرقم مبين أكيد كنت شفته. صار لي 4 أيام بقلب هيدي الحديقة، أكيد بها غرفة الجرادين. هات لفوت. مش مدخل لهيدي الغرفة، خليني أشوف إذا بفوت من هون. الحمد لله إنه صغير. لقيت الرقم 7 7 الرقم. أول رقم 7، هيدي 7. هيدا الصغير عرف أول رقم، فات لجوا، فأكيد الأرقام.